السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ اموركم هانيه بخير؟ كنتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير. ونهار جديد، فيديو جديد كن partager معكم الصراحة وانا فرحانة قسما بالله، ما واحد الفرحة ما نقدرش نوصفها لكم. بحال هادشي كامل ما عرفتش كنت محتاجاه ووصلني في الوقت المناسب. هادو هدايا زويونين ديال اوريفلام، وكيف ما كنقول لكم دائما البنات اوريفلام هي واحد الشركة اللي هي زوينة. الا بغيتو بحال هاد الكادوات هادو راهم ساهلين وفي متناول الجميع بطبيعة الحال، ماشي بديك السهولة اللي بطبيعة الحال واحد جالس في دارو غادي يطيحوا عليه من السما. واحد شوية ديال الخدمة تحركوا ترزقوا. اوريفلام شركة اللي هي زوينة، شركة اللي هي ناجحة. كنتمنى انه كل امراة تعري على دراعها، تنوض تخدم على راسها، خدمة اللي هي ساهله من الدار، كلشي عندك، كاع الامكانيات عندك، التليفون ديالك عندك، la connexion عندك، الناس اللي دايرين بيك عندك، راسك عندك، صحتك عندك، وقتك، هادو كلهم اسلحة بامكانك انك تمشي بعيد في اوريفلام. ما تسمعيش لشي واحد كيقول لك اوريفلام ما فيهاش. اوريفلام فيها، اوريفلام فيها الفلوس، اوريفلام فيها الهدايا، اوريفلام فيها السفريات، اوريفلام ما تبرعي راسك، تعمري جيبك ولو بالبيع المباشر، ولو بالبيع المباشر بوحدو غتقدري انك تعمري بسطامك، بلا ما نهضروا على الخلصة وعلى الهدايا اللي كتعطيهم لنا اوريفلام. المهم اليوم غادي نشارك معكم هاد المنتوجات هادو اللي جاوني، الكادوات ديال اوريفلام الغزالين، شي حاجة اللي صراحة ما عمرني انا كنت غادي نقدر نشريها بفلوسي. عندنا هاد ال friteuse، هاد القلايه الهوائية واعرة، راه دايرة فيها 5 لتر. بطبيعة الحال هاد القلايه الهوائية هذه مشهورة بزاف، كنت كنشوفها عند youtubers، كنت كنشوفها عند الناس، كنت كنشوفها عند اللاعبين ديال الكره، عند الناس اللي كيديروا ال sport، وكنتشهاها، كنتمنى انها تكون عندي في الدار، لحقاش هذه بطبيعة الحال كتخليك انك طيبي اكل صحي ما فيهش بدون زيت، سواء كان لحم ولا دجاج ولا خضرة او لا فريس. واعرة، انا غادي نجبدها وغادي نشارك معكم ال programme اللي فيها. كاين هذا حتى هو هاد الفران، هذا فران صغيور 10 لتر، هذا كتسخني فيه اي حاجة عندك، ممكن كتضبطي الوقت ديالو على ربع ساعة، وفيه الحرارة المهم كتغير، كاين فيها 3 ديال الدرجة ديال الحرارة، تسخني فيه الخبز، تسخني فيه الكرواسون، هادشي بحال البانيني، غير هو البانيني انت كان ضروري انني كنسدها، انا كنستعمل البانيني بزاف كنسخن فيها الخبز، ضروري كتسديها، مثلا لك عندك كرواسون ولا شي حاجة كتضغط. هذا لا، هذا زوين، كتسخني فيه الخبز، كتسخني فيه البيتزا، كتسخني فيه اللي بغيتي في واحد الوقت اللي هو قصير. بطبيعة الحال فيه التوقيت كيطفى وكيشعل. حتى هو غادي نحلو لكم. ال mixeur غزال حتى هو بالمجان، هو بالمجان كتاخديه. عاد ال commande اللي جبت هادو ديال التوصيل، فوطه ونظارات واعرين، نحاول نشاركهم معكم بسرعة. والبنات اللي باغا تلتحق بالفريق ديالنا مرحبا بها، تواصل معايا، غنعاونها، غنشرح ليها مزيان، غنوريها الطريق، غادي نعاونها حتى بالتسجيلات. شنو اللي مطلوب منها؟ انها تخدم، توكل على الله سبحانه وتعالى وتخدم، وسواء بالتسجيلات ولا بالتسجيلات ولا بالبيع المباشر فيها الفلوس. البنات الناس كيخرجوا des commandes كيربحوا فيهم حتى 600 درهم، هذه رباح غير في commande اللي هي عادية، مازال ما وصلوا لل remise لا حتى شي حاجة، ولكن ضروري من شوية ديال الخدمة. المهم البنات نبدا، طولت عليكم. هنا نشارك معكم هاد الفوطه هادي، هاد الفوطات هاد كيكونوا عندنا، كانوا عندنا في التوصيل بالمجان، لحقاش بطبيعة الحال كيف ما كتعرفوا حنا فاش كنجيبوا la commande كنخلصوا عليها 29 درهم ديال الامانة فين ما كنتي في المغرب، اولا 19 درهم الا بغيتي يوصلوك بالموتور. الا بغيتي يكون عندك توصيل مجاني كتاخدي شي حاجة من هاد la liste، كيكونوا عاطينا واحد المنتوجات كنختاروا منه شي حاجة، كيكون عندنا توصيل بالمجان. انا اختاريت هاد الفوطه، ما نقول لكمش البنات الحجم ديالها كبير وال qualité ديالها واعرة زوينة بزاف. وكاين هاد الشهر هادو كانوا عندنا 4 ديال الفوطات، جوج كبار جوج صغار، انا جاتني هذه كبيرة، فوطه كبيرة ب 100 درهم، وما نقول لكمش qualité ديالها واعرة. المهم البنات انا ما كرهتش نحلها معكم، ولكن كنقول ان نربح شي شوية ديال الوقت وندوز لحويجات اخرين. هادو حتى هما كانوا في التوصيل، هادو ب 79 درهم البنات، نظارات ب 79 درهم. عرفتي ما نقول لكمش الجودة ديالهم، شوفي غير la boîte فاش كيجيو، وهذه la marque ديالهم، واحد ال boîte هي صحيحه غزاله بحال اللي كتاخذوا من عند l'opticien. وهنا هادو هما النظارات، هذا الشكل ديالهم هكا كيجيو واعرين البنات. عرفتوا في الواقع راه ما كرهتش نلبس ونوريهم لكم فنين. ها نتوما شوفوا هما فيهم ال marron، لحقاش انا ما كيعجبونيش الكحل كيجوني بحال اللي المهم لا قدر الله كيجوني بحال ديال الناس العميين. هادو واعرين ب 79 درهم، في كيف ما قلت لكم كيعفيوكم من التوصيل مجاني. اذا حجه وزيارة كتاخديه بواحد التخفيض اللي هو واصل حتى 70%، وكتربحي بحال هكا منتوج ليك كتبرعي راسك. المهم هادو النظارات والفوطات في التوصيل المجاني. وغادي ندوز نحل معكم تشوفوا ال friteuse. المهم البنات هذه هي ال friteuse، غادي نوريكم ال programme ديالها. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هنايا، هنا هذا ال minuteur كديري على التوقيت اللي بغيتي، فيه حتى حتى ل 30 دقيقة. وملي كتسالي 30 دقيقة هو بطبيعة الحال راه كيبدا يصوني، يعني راه كيحبس راسو. ملي كيبدا يصوني راه كطفيه. وهنايا كتريغليها على درجه الحرارة اللي بغيتي على حسب انت شنو طيبي. وهنا هما عاطينك déjà كل حاجة شحال غادي تحتاج ديال الوقت، وانت اذا بغيتي تغيري كتغيري. بحال دابا هنايا les frites راه عاطينك شحال من دقيقة، 15 دقيقة على درجه الحرارة 200. هذه كتخرج الفريت واعر بلا زيت. بغيتي يجي مقرمش واحد شوية كديري معلقه ديال الزيت حتى جوج معالق ديال الزيت، منها اكل صحي ومنها زيت غالي. هنا الا بغيتي مثلا الدجاج او الحوت كيف ما كتشوفوا هنايا، الخضرة، البيتزا، les quiches، اي حاجة بغيتي طيبيها كطيبيها بطبيعة الحال بطريقة صحية. انا هذه راه 5 لتر، يعني راها كبيرة واحد شوية. هذا هو هنا فين كتحطي، كتهز تقريبا دجاجه. وهنا هاد اللعيبة باش الا كان الزيت ولا الشحوم ولا هذا غادي يهبطوا، راها كترفع شي شوية، كترفع شي شوية زعما كترفع على السطح باش كتحطي فيها داكشي اللي بغيتي. ما كانش عندك مثلا الدجاج ولا اللحم ولا هذا اللي غادي تحطي هنايا، كتحطي مباشرة مثلا هنايا الفريس. ممكن بطبيعة الحال هاد السطح هذا راه ما كيلصقش، صافي كتحطوا هداكشي اللي بغيتو هنايا، كتسدوه وكتضبطوها على درجه الحرارة اللي بغيتو والتوقيت اللي بغيتو. وهي فاش كتسالي راها كتصوني وكتعطينا اكل واجد وصحي. الروعة ديال الروعة البنات. هذه راه اش غادي نقول لكم، ال coup de cœur عندي هذا النهار. نكمل معكم البنات، نحل لكم تشوفوا الفران. حتى الا بغيتو تاخذوه، هذا الفران كاين في les grandes surfaces، كنظن داير 200 درهم، كنظن تقريبا داير 200 درهم. هادشي انا باش شفتو. هذا فران، هذا الفران الصغيور هذا كيف ما قلت لكم انايا كيجاني كي remplacer لينا قولوا نتوما والله ما عقلت، البانيني يمكن ولا. المهم كتجي معاه هاد اللعيبة، وكتجي معاه هاد الشبكة هادي ديالو بطبيعة الحال. هكا الا بغيتي تسخن الخبز اولا الا بغيتي ديرها مثلا على جوج، عندك بزاف ديال الحويجات ديرهم، ممكن دير جوج، تسخن هنا وتسخن هنا، خصوصا الخبز كيف ما قلت لكم، البيتزا، اي حاجة عندك بغيتيها تسخن، اي حاجة بغيتيها تسخن ممكن تسخنوها في هذا الفران هذا. وراه باش ما ننساش هذيك friteuse هي ممكن نسخنوا فيها الخبز، الكيكه، ولكن بعض المرات الا درنا فيها الدجاج ولا شي حاجة ممكن يطلق الريحة. هذا الفران عملي اكثر وما غاديش يستهلك لينا الوقت بزاف، لحقاش نتوما فيه حتى 15 دقيقة. وهنا درجه الحرارة كدير اللي بغيتي، وها انت سخنتي في وقت قصير وعملي وصغيور وفنيون، وتحطي فيما بغيتي في الكوزينة ما يشدش لك البلاصة. وندوز البنات لل mixeur. هذا ال mixeur انا اللي عجبني فيه، انا عندي في الدار كنقضي به كلشي، ما بقيتش كنخدم تقريبا نهائيا. قسما بالله الا نقول لكم ما عنديش انايا ال Moulinex جاية دابا ل7 سنين يمكن باش خسرات ليا. وكان عندي هذا ال mixeur، وملي بديت كنخدم به نساني شي حاجة سميتها ال Moulinex، صافي وليت كنخدم به غير هو. هذا اللي زوين، هذا راه الراس ديالو ديال الحديد كيف ما كتشوفوا، ساهل دغيا كيتفصل، ما كتفصلوه من هنايا. وهنايا اللي زوين فيه انه فيه جوج سرعات، انا اللي عندي فيه غير سرعة وحده، هذا فيه السرعة الاولى والسرعة الثانية، وكيجي مع هاد الطاسه ديالو باش كتخدموا بها الا بغيتو. انا حتى هذا ما عنديش، الاخر كان عندي فيه غير سرعة وحده. هميزه زوينة كناخذوه بالمجان على التسجيلات اللي درنا الشهر اللي فات. زوينة البنات. الصراحة ما نقول لكمش هاد المعينات هادو، انايا مع اوريفلام باش عمرت كوزينتي، قسما بالله الا ما كان عندي فيها حتى شي حاجه. العجانه جات مع اوريفلام، العصاره ديال الليمون جاتني مع اوريفلام، ال hachoir جاتني مع اوريفلام، هذيك ديال العطريه جاتني مع اوريفلام، هادو جاوني مع اوريفلام. يعني انا الكوزينة عمرتها من اوريفلام. كناخذوا شي حويجات اما بالمجان بحال هاد ال mixeur اولا شي حاجة بثمن رمزي. واحد البلاطويات ما نكرهش نجبد ونوريكم اوريفلام شنو كتعطينا. ما تسمعوش البنات للناس اللي كيقولوا اوريفلام ما فيهاش، اوريفلام فيها. توكلوا على الله، دخلوا جربوا، ما عندكم ما تخسروا اصلا، ولو تجربوا غادي تاخذوا منتوجات ليكم، يعني ما غاديش تضيع فلوسكم، ما غاديش يضيعوا. المهم ندوز نشارك معكم شوية ال catalogue وال commande. المهم بنات، فيما كنديروا حنايا شي commande، حنا دابا في شهر 1 كيصيفطوا لك الكتالوج ديال الشهر الموالي، ممكن انك تبداي فيه الخدمة قبل. هذا الكتالوج ديال شهر 2 عيد الحب، ما نقول لكمش على العروض اللي فيه، الفن ديال الفن. ولكن بالنسبة للناس اللي مازال مهتمين انهم يدوزوا في شهر 1، انا نعطيكم اهم الهميزات اللي كاينين. كاينه هذه Love Potion، كنخرجوها وقيله ب 79 درهم، eau de parfum، ريحه شتويه. هذه الريحة ديالها واعره، انا راه كنضل نرشها في الدار وفي بيت النعاس، كتجيني فحال ريحه العود. ما بقيتش كندير المبيخره، ما كايناش، كاينه هذه وفيها بزاف كتودي زوينة بزاف. هذه كما قلت لكم انا حنا هذا الشهر عندنا بثمن رمزي اللي هي 79 درهم. عندنا هادو حتى هما هميزات بجوجهم ب 130 درهم باش خرجناهم حنا بجوجهم ب 130 درهم. هادو كانوا بواحد الشرط، هادي ب 50 درهم normalement كدير، وهادي راه الثمن ديالها ما كيهبطش على 2600. حنا بجوجهم خديناهم ب 130 درهم. هذا راه الحجم كبير كيودي، وهادي ريحتها شوية فنه. انا خرجت منهم جوج، كان عندنا واحد العرض الا خرجتي 5000 ريال في الشهر اللي فات و5000 هاد الشهر كتاخدي وحده ب 130 درهم، ثمن رمزي صراحة. حتى هادو الهميزات ديال هاد الشهر زوينين بزاف. هاد la gamme البنات هادو راه قسما بالله انا مخرجاهم ليا لراسي، انا كنخدم انا بهاد la gamme، ما يمكنش ليا نستغنى عنها. البنات اللي كيعانيو من تساقط الشعر قسما بالله الا جربوا هاد la gamme، هادي واعرة. هادي انا خفات ليا التساقط، انا مع الرضاعة شعري مشى عرفتي، بقاو فيه جوج زغيبات اللي هما رقاقين. كنستعمل هذا جوج المرات، هذا كيحفز النمو ديال الشعر، وهذا الشامبوان وهذا démêleur ديالو. هاد الشامبوان وهاد هاد الشامبوان ديال التساقط ما كيحطوش لينا كل شهر. فانا شنو درت دابا، كاين هاد الشهر خرجت منه جوج، انا هادو غيوديو ليا شهرين اولا شهر ونص، المهم كيبقاو عندي. راه اش غادي نقول لكم، لولا انني غادي نطول عليكم الفيديو قسما بالله نجيب لكم غير الخاوي ديال هذا شحال عندي في الدار، راه stock هذا كنستعملو بزاف والله العظيم الا لقيت عليه نتيجة. من غير انه الناس اللي باغيين يتسجلوا ولا ما باغينش يتسجلوا، هذا ديال تساقط الشعر واعر. كناخذ انا la gamme ديال كاملة باش كتعطي بطبيعة الحال النتيجة اللي هي زوينة. نبقاو دائما في الهميزات. هانتوما البنات، نتوما قولوا لي واش هذا هميزه ولا ماشي هميزه. دابا نتوما ناس عاديين شوفوا واش هذا هميزه ولا لا. عندنا هذا وكنخرجوا معاه هذا ال gel nettoyant اللي هو معقم، هادو بجوج خرجناهم ب 27 درهم. عندنا عرض، خرجي شحال ما بغيتي، انا خرجت 3 ديال الكريمات عطاوني مع هذا بالمجان. بشحال هذا؟ 27 درهم. واش كريم ديال اليدين ما كناخذوش ب 30 درهم ومعاه هذا بالمجان، هادو بجوج ب 27 درهم. همزه ولا ماشي همزه؟ لا بغيت نبيع هذا ب 10 دراهم واش ما يتباعليش؟ واش ما نقدرش نبيع معقم ديال اليدين ب 17 ب 10 دراهم فيه الريحة ديال الكوك ومعقم؟ راكم عارفين دابا مع كورونا مع هذا كنديرو في الصويك ديالي. مشيت لشي resto بغيت ناكل كنعطي لوليداتي يمسحوا يديهم، بطبيعة الحال هذا ما كيتغسلش، كتحليه وكديري شوية في يدك وكتمسحي. هذا انا جبتو خصيصا فيما نكون خارجه نخدم به. هذا كريم ديال اليدين واعر، فيه ال vitamine E وال vitamine B3، كيرطب اليد بواحد الشكل اللي هو زوين كيف ما كانت يدك تكون، كيدير لها واحد الترطيب اللي هو غزال. ها نتوما البنات، هذا انا ما عندي لا فلتر لا والو، راه على الاضاءة ديال ربي ويدي. علما انني كنظل نشقى انا بجافيل، كنموت ما كنقدرش، عندي الوسواس ديال النظافة. هميزه بجوجهم 27 درهم. البنات اللي باقي ما خرجوش les commandes طيروا بهم واعرين. عاد كذلك البنات هادو البنات، هاد الزيت هذا انا وبناتي ما يمكنش ليا نخطيه. كنخرج ديال اللوز، كاين ديال اللوز وكاين ديال l'avocat. انايا l'avocat خرجت منه عا واحد، هذا كي المهم كيعطيو ال brillant للشعر، ولكن هذا كيعطي الترطيب، وانايا l'hydratation اكثر حاجة كنبغي. هادشي علاش خرجت 3 هادو كذلك ليا. هاد la commande اللي خرجت انا اللي كنحتاجها وكنوقف عليها، ونهار كنبغيها ما كنلقاهاش فيها تخفيض كبير، فانا خرجت هاد 4 ليا وكنستهلكهم انا وبناتي. كنديروا هاد الزيت هذا. ندوزو للهميزات البنات. إلفي شكون ومن لا يعرفها، إلفي واعرة البنات، على commande ديال 200 درهم كنخرجوها ب 99 درهم. دابا هاد إلفي كنظن اللي كيعرفها راه غادي يكون كيعرفها. هذه الريحة ديالها واعرة، ب 99 درهم خرجناها على commande ديال 200 درهم. انا راه مقديه واخده هادو، انا هادو حسبهم كادوات 99 درهم، ما يمكنش ما يتباعوش ليا، ما يمكنش هذه ما تبيعيهاش ب 100 درهم. نكملوا في لحقاش هاد الشهر كاين ال VIP وكاين ال double VIP. كاين ال VIP وعندنا ال double VIP، يعني على 100 نقطة كناخذوا هاد انفينيتا ب 59 درهم. هذه راه eau de parfum واعرة، انفينيتا الناس اللي مجربينها واعرة، خديناها ب 59 درهم على 100 نقطة. انا 100 نقطة تقديتها لراسي، وهذه جاتني cadeau من الفوق. هذه بوحدها راه على الاقل غادي نبيعها واحد 200 درهم. واعرة انفينيتا الناس اللي ما كيعرفوهاش، راه ريحه eau de parfum واعرة. وكان عندنا على 150 نقطة، انا بهذا الشيء كملات لي 150 خديت جورداني. هذه بارفان ومن لا يعرفها، جورداني الذهبية، جورداني جولد اسنزا، واعرة البنات، هذه واعرة واعرة واعرة. عندك هي وعندك هاد ديفين الحمراء، حتى ديفين الحمراء خطيرة، 150 درهم كتختار، كتخرج اما جورداني اولا ديفين. عندنا في هذا العرض حتى هي كتخرجهم وحده فيهم ب 49 درهم، اما هذه ولا هذه على 150 نقطة ب 49 درهم. اذا الا خدينا حنا على 100 نقطة هذه انفينيتا ب 49 وخديت انا هذه ب 59، هذه على الاقل كتباع ب 300 درهم، لا هي لا هذه كيف يتباعوا 300 درهم، حنا خرجينهم ب 59، وهذه خرجناها ب 49 وهي حتى هي كتباع ب 300 درهم، نبيعو مع ب 200 درهم الوحدة. واش هادو رباح ولا ماشي رباح؟ كذلك البنات هنايا خرجت سينياتور كانت عندي في برنامج الترحيب، خرجتها ب 49 درهم. الناس اللي عندهم برنامج الترحيب غادي يفهموا، كتاخذ هذه ب 49 درهم وكتاخذ ال VIP وكتاخذ double VIP، هادو كلهم كتاخذهم باثمنه رمزية. وخديت البنات هذا العكر، هذا واعر، هذا العكر دوان تا هو راه خرج شوية، كيعطي هو في الاول كيعطيك ال brillant في فمك، ومن بعد كيولي عنده واحد l'effet mat واعر، ال couleur ديالو واعر هو هذا. ها نتوما البنات كيجي بحال هكا، ومن بعد ملي كتبداو تدوروا من هنا من التحت، انا نجربو معكم لحقاش هذا ليا. كيف ما قلت لكم انايا اصلا هادشي كان كله مقادي عندي في الدار. المهم كتبقى تدور حتى كيخرج لك من هنايا هذا. باش ما نطولش عليكم الفيديو لحقاش وصلت ل 15 دقيقة. اللي مهتم باوريفلام غنخلي لكم الرقم ديالي في قناة الوصف. مرحبا بكم والف مرحبا، وكنتمنى الفيديو يعجبكم، واذا عجبكم ما تنساونيش من التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.